هذه المرثية مقدمة من الشاعر عادل الوجيه إلى أولاد المرحوم أحمد صالح العماري وكافة آل العماري بعد وفاة والدهم الحاج أحمد صالح العماري رحمة الله تغشاه. كتب كلماتها الشاعر عادل الوجيه، أداء الشاعر أبو عثمان معاذ العثماني، تسجيل استوديو أنغام يريد. باسمك ادعيك يا رحمن يا واحد احد، يا من الملك لك والشن شومه وجده، واحمدك دايما يا من عبادك تحمد، حمد لا ينتهي في كل ساعة نزيده، واشكرك شكر لا يحصى ولا قطع يعتد، يا عظيمه الرجل راحم بجوده عابده، حكمك الحق يرضينا والاقدار تشهد، من طلبته رضيته عبدي يلحق بسيده، بعد هذا اسألك عفوك لنا خير مقصد، وارضى عنا رضاك التام بعده القصيده، رحمتك واسعة عمن ببابك تردد، قربطها بجناتك ظنانه أكيده، زارنا الموت وانت الحي دائم ومسند، يا صمد رحمتك تسبق بقوله وعيده، غابت الشمس واستوحش بنا لا إله لحد، وارتعش قلبي المجروح رعش وشديده، ضيقت الأرض يا دنيا بها الحزن يولد، ونعت زهرة أيام السرور الفاردة، واقبل الموت يطوي روحي بالسمايات، عمي أحمد ولد صالح بماله نريده، لشي الموت ما سبقت لي ألف موفد، يقنعوني بابا فيصل بسفره بعيده، أحيا للأسى والبوس والدمع بالخد، ليت والله يرده يوم يضحك بعيده، أين أنا وأين أبو فيصل وصوته يردد، بسماعه أمانة كرث به الحديده، يا ترى من كما عادل بذكره ينهد، واسجل الدمعات بالعين تنزه الجديده، كيف بقنع فؤادي الجمل دايته وساد، انك اليوم تحت الارض جثه وحيده، عننا غبت في لحظك بثوبك بركات، لا ولد لا سند جنبه ولا يهم ساكده. يا حنيني حنين الرعد لقوت تنهد، فك بالبرق واللمع وشرت وقيده، حنت سكوده في اطلاق الغزه تجند، وانطلق في السما سارح بقارح وهيده، حنت الطفل ذي باقي من أهله مشرد، من عدوه ومتمسك بروحه العاقده، حنت البحر لازم جرعان الجزر والمد، وانفجر داخل بركان سوداء عنيده، لعنة الله على الدنيا وعد
يشهد حزننا كلنا في كل فترة تعيده، ما سوى الشكر للباري عبده تحمد، راضينه القدر مكتوب ما حد يحيده. كل من مات يا ربي من الأهل وابعاد، يجعله فيه جنان الخلد ربه وزده، واجعل الكل يا رحمن بالقبر يسعد، واجمع الكل في روض الجنان الفاردة، واخلف الحزن بالافراح وبهجتان الغد، وابعد الضيق من محزون فاروق فاقده، واجعل القلب بافراحه على الابن والجود، والصديق والقارب من دون تنزه المكيده، واسعد الاب بابنائه وزد من تزود، بالنقا والتقى او بالسخط اكرم ده، والصلاة تبلغ الهدى شفيع محمد، والسلام في ختم القول ذكره مفيده، والصلاة